تايهين. كنت كنقول واقيلا ياك ما لاعبين مع الدفاع الحسني الجديدي، donc mi-temps catastrophique، des fautes individuelles، des fautes de marquage، des fautes ديال ال bloc ديالنا défensif مع ال milieu terrain. فكنظن بانه الحمد لله في الشوط الثاني حاولنا ان نديروا بعض التغييرات اللي تعطي واحد شوية الدماء الجديدة للفريق، فاللاعبين امنوا حتى الدقيقة الاخيره، فكنهنيهم بهذه المناسبه. فلعبنا ضد فريق اللي سنتين هو كيشتغل مع السي عبد الهادي، فكنظن بانه كما نعاود كنقول لكم ديما، donc c'est très difficile تجي في une équipe اللي تاخذ في moitié de saison ولا، donc c'est très difficile. الحمد لله كانت عندنا 14 points، خدينا دابا 15 points، باقي لنا deux matchs، donc on n'est pas sauvés، باقيين كنعانيو. فكنظن بانه الانتصار، الطريقة باش جا الانتصار هو اللي خلانا مع الجماهير ديالنا نكونوا فرحانين. اما العمل باقي كيتسنانا عمل كبير بجوج ديال المقابلات. الدراري ما خدوش ديك la fraîcheur physique حتى ال deuxième mi-temps. عاوتاني غادي نرجع نقول لكم راه c'est très difficile، on a joué 23 ماتش في 4 شهور، الا قسمتيها تعطيك تقريبا 6 الماتشات في شهر، تعطيك تعطيك ماتش في 4 ايام ب les voyages سميتو، كتعطيك ماتش في 4 ايام pour une équipe اللي كتعاني في اسفل الترتيب. فكنظن بان صعيبة وصعيبه بزاف. البرمجة باغي يساليو ال championnat، فاحنا كنقاسيو. الحمد لله ان بقينا مامنين بالامكانيات ديالنا، واللي فاجئني اليوم هو اللاعب الروحي اللي دخل في وقت صعيب وصعيب بزاف وعرف يخرج راسو بطريقة كبيرة وكبيره بزاف. هنا كيبان لك بانه فريق الكوكب مراكشي، اضافه مهدي زايا اللي حدايا هنايا، فاللاعبين اللي غادي يقولوا الكلمة ديالهم ان شاء الله، خصهم غير شوية ديال الامكانيات. فهنيئا لفريق كوكب مراكشي على هذا الانتصار، ولكن كتسنانا مقابله صعيبة وصعيبه بزاف يوم الاحد امام الفتح الرباطي ان شاء الله. نتمنى ان اللاعبين يرجعوا لديك la fraîcheur physique ديالهم في اقرب وقت، باش ان شاء الله نحاولوا نقوموا بمقابله اللي كتشرف هذه المدينة هذه وهذا المكتب وهذا الجمهور.